فلوس. عايزه ايه؟ فلوس. فلوس بتاع ايه؟ عاديه. عيديه؟ لا، ما هو انا قلت لك مفيش عيديات الشهر السنه دي يعني. احمد هقتلك. طب خلاص. وانس ان مفيش عيديه يبقى بص بقى 4 ايام هم 3 ايام العيد، ما اشوفش وشك في الثلاثه. نهار ما اسود تكلمنيش في الثلاث عشان مفيش عيديه يا جزمه. طب خلاص هديك عيديه، يلا افتحي ايدك. ايه يا محمد ده؟ خلاص هي دي العيديه. ده بتزعل بنت اختك. في ايه؟ انا كبيره. يعني ايه كبيره؟ معيش فلوس انا، خلاص معيش فلوس انا، فلوسي خلصت. فلوسي خلصت في رمضان وعايز اتجوز انا. هديكي ايه؟ عيديه 100 جنيه حلو. خلاص عشان ما تزعليش. خلاص هاتي ايدك تاني. خلاص خلاص كده عسل. انت هتنقطهم هم خلاص هم امتنايه. مره واحده يا محمد، ادهم لي خليني افرح مره واحده. يا بنت تفرحي ايه؟ معيش فلوس بقول لك. بقول لك ايه هم خلاص متنايه حلوين. خلاص يا نيره بقى. يا محمد انا ما اديتهمش لاخواتي. طب انا اعمل ايه؟ انا مالي، انا مالي، مش معايا فلوس. انا مش معايا انا فلوس اجيب لك منين؟ يا ابني عيب. عيب ايه؟ عيب انا مش لسه جايب لك كحك؟ مش كلت الكحك بس يبقى انا ما قصرتش في حاجه. قصرت والله ما قصرت. ما قصرتش صح؟ هم امتنايه حلوين. لا اكتر من كده هتاخدي فلوس بقيه الشهر. المحفظه وامشي. هاتي ايدك، هاتي ايدك. خلاص كده 300. مش دي فلوس الخروج كده، مش هيبقى معايا جنيه. ايه يا بنت انجز. هتمشيني مالت؟ خلاص حاضر اهو. من الاول معاكي كام؟ 5. 5 ايه؟ 5000 صح كده؟ طب اعمليهم كده. 500.